لانه ولينا اضطرينا ان كنخلصوا المأذونيه من عندنا من الشهر ديالنا ما بقيناش كنخدموا. الطاكسيات ولاو غير داخل المحطه، ما كيتحركوش. السائق لا ضمانات ديالو، كيخدم حتى كيعيا، فوق 40 سنه، لا تقاعد لا حتى شي حاجه، كيدوز الوقت هكذاك. حنا كارين l'agrément من مالي l'agrément كيعرفوا غير 2000 درهم par mois. وحد الان المسؤولين متطلبات ما كتلباش، بزاف شكايات، لا من ينادي لا من يجاوبنا على الشكايات ديالنا. commandant في ازمور ما كيبانش، البوليس كيتحرك كامل، البوليس كيتحرك، الامن كل واحد يشرشي على راسو. الوقفة ديال اليوم علاش؟ الوقفة النقطة كنهضروا الرئيسية ديالها؟ الوقفة الرئيسية على قبل الامن ما كيستقبلناش نهائيا، وعلى الخطافه بزاف في ازمور و départ ات اخرين. départ اتنا واحد سطات خضرين كيصبغوهم بالبيض وطومبو زرق بحال ازمور كيجي الازمور. البارح طاكسي براني ضربات امين طيحاتو، جات l'ambulance داتو. درنا شكايه، جا الامن، هضرنا معاه، قالك صافي ما كاين مشكل. من بعد ساعتين وقع ثاني مشكل اخر. وهذا الشيء راه ديما واقع، وبزاف بقينا ساكتين بزاف. دابا حد الان حنا جينا اضطرينا ان نوقفوا بزز مننا، لاننا ما بقيناش كنتحركوا نهائيا. الله يرحمه.